السلام عليكم، مرحبا بكم على قناتي Cuisine نعيم، مطبخ نعيم. اليوم جيت ن partager معكم كاطو شبيكه بنت زمان ما شاء الله، اقتصادي، يقطع كمية كبيرة، يذوب في الفم، هشيش، روعه، vraiment يستاهل. Alors هاد الوصفة ما تعطيوهاش، جيت نفكركم. Donc اختي الله يعطيها الصحة كانت ديرونا بزاف، كنت même pas ما نقراش. Alors عطاتهاني، قلت والله غير ن partager ها معكم، جربوها، راه جاي العيد، profitez جماعة. Donc قبل ما نبدا ما تنساوش تخلوا لي j'aime، abonnez، partagez لي هذا فيديو مع الحباب، وخلوا لي commentaire شباب من عندكم. ودروك نبداو على بركة الله في الطريقة. واش نستحقوا في كاطو شبيكه؟ Alors في récipient راح ندير 150 غرام margarine. Voilà، كما شفتوا راح نقسم 150 غرام. نضيف عليها حبه بيض، اقتصادي يعني ما يكلفش كما نقولوا. ضفت عليها نص كاس سكر عادي، كيس la vanille، وندوب غاية المارغرين مع البيض السكر حتى يولي لي قوام كريمي. Voilà، après نضيف الفرينة وكيس خميره كيميائية، نخلط مليح. Après نضيف فرينه تدريجيا، يعني toujours ديروا الفرينة غير شوية، من بعد ديروا خمارة، après بداو تضيفوا في الفرينة حتى تلم لكم العجينة. Donc العجينة ما نيبسهاش، نخليها يعني طرية. Voilà، نضيف حتى تلم لي. Voilà، العجينة تاعي بدات تتلم كما قلت لكم، نخليها طرية. Alors نجيب هاد الشبيكه تتباع عند ال quincaillerie، اشرو ربع متر ولا اقل، وعندي طابع دائري او cerceau. نرش ال potager تاعي بشوية فرينه باه العجينة ما تلصقش، ونفتح العجينة تاعي بالحلال. شوفوا معايا نفتحها مليح. Voilà، ونجيب الشبيكه نحطها على العجينة بهذا الشكل، ونفوت عليها بالحلال باه يبقاو les traces تاعنا. شوفوا معايا، نعاود نقلبها تاني ون forcer مليح باه يبقاو كيما قلت لكم les traces. Voilà، نجيب الطابع ونطبع دوائر، يعني دايرة الخماره وحده، mais قاعد ديروها في ال four تبقى كيما راهي، الشكل تاعها ما راحش يخسر. دوك تشوفوا في اخر فيديو، يعني الحبة تبقى كيما راهي، والشكل يعني خليته متوسط، او الحبة خليتها متوسطه، ماشي خشينه ماشي رقيقه. Donc كي طيب bombée في ال four، parce que راني دايرت لها الخماره. Alors جماعة نسيت ما كاميريتش، كنت حاسبه روحي راني نكاميري، donc ما كاميريتش كي درتهم في ال four كيفاه طيبتهم. Alors شعلت ال four من الفوق ومن تحت، نقصت له على درجه 220. نجيب ال confiture ندهن الحبات تاوعي، نلاصقهم، وفي الاطراف نفوت عليهم بال pinceau ونرمدهم في ال gaufrette كنت رحيتو. شوفوا معايا، نلاصقهم بال confiture بهذه الطريقة. Après نجيب ال pinceau في الاطراف فوت عليهم بال confiture، après نرمد الاطراف في ال gaufrette. Voilà، بهذا العبر قطعت لي 20 حبه، يعني كما قلت لكم جاو bombés. Donc نتوما اذا كنتم باغيين يقطع كمية حتى 30 حبه، كي تبغوا تحلوا العجينة تاعكم شديروا ديروه شوية رقيق، ماشي بزاف حتى تنقسم الحبة شوية. Donc شوفوا معايا الكاطو كيفاش خرج، الكليمه راهي صفراء، الكاطو خرج لي صفر. Alors ما فهمت والو انايا، mais bon عاودت كاميرا لكم من الداخل، ان شاء الله يكونوا بانوا. دوك نوري لكم تاني، شوفوا معايا نقسم لكم ما شاء الله ينقسم facilement. Donc كاميرا لكم من الداخل ça va، ماشي كيما كان صفر quand même. Alors هاوليكم الكاطو اللي كنت حضرته معاكم، نجربوه، اقتصادي، يجي بنين، يذوب في الفم، يقطع كمية ما شاء الله، بنت زمان ما تراطيوهش. Alors اذا جربتوه قولوا لي رايكم في التعليقات، est-ce que عجبكم ما عجبكمش، رايكم يهمني. ما عليا غير نقول لكم نتلاقاو مع وصفه جديدة وطريقه جديدة. نحبكم بزاف وتهلاو لي في رواحكم، وما تنساوش تدعموني ب j'aime، abonnez و partagez لي هاد la vidéo. نحبكم، سلام.